مساء الخير يا حلوين. فيلم جرس انذار شفته لسبب واحد، والسبب الواحد ده هو دارين البايض. الكل اللي حواليا عارفين ان انا احب دارين البايض ومشجع ليها جدا، ولاسباب متنوعة، من ضمنهم انه تاريخ عيد ميلادها نفس تاريخ عيد ميلاد بنتي الصغيرة. ده غير ان هي اسم حسابها في الانستجرام منتهي برقم 13، وانا من عشاق رقم 13. بصراحة ما كنت ناوي أتكلم وأحلل وأتعمق وننقد هذا الفيلم، لأنه خرجت محبط، لأنه فين دارين البايض؟ أنت حتى وجود دارين البايض الفرصة دي ضيعتها جوة الفيلم. المهم حنتكلم لاحقا عن الفرص الضائعة، ولكن المهم بضغط من مصممة قلبي وحياتي بيسو العوضي مضطر أن أنا أجاوب على هذه الأسئلة. حبيب قلبي يا بيسو، فزي ما قلت سابقا الواحد خرج من الفيلم جدا محبط، يعني توتال مشاهد دارين البايض يمكن 15 ل 20 دقيقة، ودور غير محوري، يعني كان ممكن يتشال. يعني لا هي بطلة ولا هي ضيفة شرف، فحركة رخيصة جدا يا ابو الشباب انكم تجيبوا حد مشهور وتعتمدوا على انه ليه متابعين عشان يشوفوا الفيلم ويبقى ترند، لكن في الاخر نخش ما نلاقيها. هي ما هي عجوزة عشان تكون ضيفة شرف، ولا حتى في التتر انكتب ان هي ضيفة شرف، يعني اسمها موجود. فلا دور ولا مشاهد ولا استغلال حقيقي لموهبتها دي. كيف دي الفرصة تضيع؟ انا ماني قادر اتخيل. ده غير فرص تانية كمان موجودة قلت هتكلم عنها لاحقا، لكن اللي عوض الواحد نفسيا وعاطفيا الوجوه الجديدة، وبالذات شيماء الطيب. يعني نهنئ أنفسنا يا جماعة، أصبح لدينا رغدة وصوفيا لورين السينما السعودية باسم شيماء الطيب. طبعا أنا ما أحب أقارن، ولكن وجه جديد، يعني يا ويلكم يا أهلا، وتنضم إلى لستة حب حياتي حب العمر كله. يعني أنا فعلا أول مرة أشوفها، وعرفت إنه ليها فيلمين قبل ده الفيلم، ناوي أشوفهم علشان خاطرها، لأنه فعلا واضح إنه في مستقبل جبار باسم شيماء الطيب. وكمان نهنئ أنفسنا بالوجوه الشابة الجديدة البناتية الرائعة. يعني ده أحلى حاجة موجودة في الفيلم، الوجوه الجديدة، وإن هم لايقين على الأدوار، متسكنين صح. يعني الفيلم ده لو فيلم كرتون كانوا حيكونوا مرسومين بنفس أشكال دي الشخصيات، فإنهم يكونوا موجودين في الحقيقة ويتسكنوا في دي الأدوار شيء جميل ورائع، وفعلا دي أقوى نقطة إيجابية في الفيلم. يفكرنا بفيلم أوقات فراغ، كل اللي كانوا في الفيلم وجوه جديدة أول مرة نشوفها، وفي منهم أصبحوا نجوم وانطلقوا. وبالتوفيق للبنات، أنا أبو البنات فأنا بحب البنات، فربنا يوفقكم يا بنات، ونشوفكم في أعمال وإنتاجات جميلة وضخمة في المستقبل. بعد المقدمة الناعمة الجميلة اللي فاتت دي، يلا بينا نخش ونتكلم عن الفيلم. فيلم جرس انذار النمبر 1 في نتفليكس السعودية، لأنه هو من إنتاج نتفليكس. للأسف ما نزل في السينما، كان نفسي يكون في السينما وناس كتير تشوفه، لأنه كان حيرفع من معنويات ناس كتير جالهم إحباط من أفلام سعودية قبل كده. مدته ساعة ونص. أهم صفات الفيلم إنه هو محترم، ما فيه له ألفاظ كتير مستفزة ولا مشاهد مخلة. ممكن يتشاف طبعا عائليا، إلا إذا أنتوا حساسين وخايفين على أطفالكم يتعقدوا من موضوع النار والجرس في المدرسة، فهو ممكن يحفز ويكون هذه العقدة. فشوفوه الأول بعدين وروه لعيالكم أو كلموه عنه إنه ده فيلم، ده ما هو حقيقة زي كده. انتبهي يا بنتي، خلوا بالكم، لو صار في تدريب إنذار حريق في المدرسة التزموا فيه، ما هو لعبة، خدوا الموضوع بشكل جدي. قصة الفيلم هي عبارة عن كوكتيل من أحداث وحوادث حرائق في مجموعة مدارس بنات مختلفة. زي ما تقول المؤلفة ذاكرت كل دي الحوادث، طلعت بالكوكتيل ده والقصة دي. متقدم بقى بشكل سينمائي بنمط سريالي خفيف لطيف ظريف بسمات المدرسة السريالية، الفلاش باك، الكوابيس، النوم، الأحلام. ف
معمول بشكل لطيف وظريف ومسلي، غير خادش لحياء ناس كتيرة، لكنه خادش لإيه؟ لأحزان كثيرة. بمعنى إنه الفيلم ده أكيد بيفتح جروح قديمة لناس ممكن نسيتها أو كانت خفت دي الجروح، فأنت قعدت فتح الجرح ده من تاني ونكدت على الناس دي من تاني. لأنه في كتير يا إما معلمة ماتت تجرب لها، أو تلميذة وانحرقت وتجرب لها، أو حوادث أخرى، موضوع البساطة اللي بتنقلب بالمعلمات وهم رايحين على المدارس. فكل النكد ده هيرجع ينفتح من تاني. ففي نظرية فنية تقول طالما إنك فتحت الجرح فخليه ينزف، ما تعملهاش قهوة على الريحة، يا سادة يا سكر زيادة. اضرب، اطلع بالموضوع بكل قوة، ما تدي لغيرك مجال انه هيعمل فيلم زي دي القصة ويكون اعلى واعمق منك، وده هيحصل. فكان نفسي على نهاية الفيلم، وناس كتير تؤيدني على هذا الموضوع واكيد جت في بالهم، انه في اخر الفيلم في التتر يا بتعرض صور الضحايا دول، ماشي صور بنات بلاش نعرضها، تعرض الاسامي والتواريخ الوفاة. يعني خلاص، مادام فكرتني يبقى فكرني بجوه. مادام عملت فيلم وفي قضية، هات القضية بجوه. فين المشهد بتاع المحامي؟ فين القاضي؟ فين النتيجة اللي حصلت ما بعد هذه الحوادث؟ ايش حصل تطور في ده الموضوع؟ ايش في قوانين اتغيرت؟ يعني كان في حاجات كتير قوية تنقال. فما تفتح الباب وتسيبه كده موارب، هتخلي غيرك يعملوا الفيلم ده وحيتكرر ويتعرض بطريقة أقوى. يعني المعلمة ريمي اللي ماتت دي، أنا متأكد مع المستقبل هيعملوا فيلم خاص عنها فقط. من باب التماس العذر، هو أكيد يعني الإخراج على الطاقم اللي عمل الفيلم جات الفكرة دي في راسهم، وحصلت ظروف أو في أمور منعت ذلك، الله أعلم هي إيه. بس يا ريت يطلعوا في الإعلام، بما إنهم دحين بيطلعوا في لقاءات في التلفزيون في قنوات مختلفة أو على حساباتهم أو في أي حتة، يقولوا النقطة دي. لماذا لم يذكر أسماء الضحايا في التتر في الآخر؟ يعني والله يا ريت يردوا علينا، لأنه حيتسأل ده السؤال كتير، وحينطلب ده الطلب كتير، وحيتحقق في فيلم واحد تاني. فكان ليه يا أخي؟ كان اعملها في فيلمك. المهم، خلونا الآن ننتقل إلى فقرة الإيجابيات حقة الفيلم، ويعني نتكلم عن الفيلم ككتلة من غير ما نضيف عليه فرضيات أو يا ريتهم عملوا أو يا ريتهم سووا. لا، هو كفيلم كده على بعضه. إيش إيجابياته؟ أول إيجابية في الفيلم إنه الحريقة ما هي بطلة الفيلم، هي عنصر الجوهري المحرك لأحداث الفيلم والشخصيات، لكن هي ليست بطل الفيلم. في ناس كانوا متوقعين إنه الفيلم مدته ساعة ونص، ربع ساعة تمهيد في الأول، بعدين ساعة الحريقة، بعدين ربع ساعة في الآخر. فناس كثيرا انصدمت إنه مشهد الحريقة يعني مدته قليلة جدا، ويقول لك لا كنا نبغى أكتر. ايش فايدة الاحداث اللي صارت بعد الحريقة؟ بالعكس، ده هو حلاوة الفيلم فيما بعد الحريقة، لانه جوهر ورسالة الفيلم فعلا قضيتين رئيسيتين اللي انا شفتهم: التنمر ومصطلح كلنا فاسدون يا عزيزي. تاني نقطة إيجابية وهي قضية التنمر، فالفيلم يعتبر تحفة سينمائية عن التنمر وعن كيف المتنمرين بيأثروا على الآخرين، يؤدوا إلى كوارث هدول المتنمرين. والممثلة وفاء محمد الوجه الجديد، أنا معرفهاش، أنا شفتها بس من ده الفيلم، يعني أدت الدور ببراعة بطريقة خطيرة تخوفك من إنه يلتصق فيها. فيوم ما نبغى بنت كده ولادي ومتنمرة ومدري مين، هاتوا وفاء محمد، ده الواحد يخاف من النقطة دي. فخلي بالك يا وفاء. فرجاء لما تشوفوا الفيلم ما يكون بنية الحريقة، لا، بنية تشوفوا قضية التنمر، بالذات الشخصيتين دول همس ووفاء. أحلى ما في الفيلم ككتابة وتحول شخصية من البداية للنص للنهاية وبشكل مفاجئ، هما الاتنين. انت في الأول كنت مركز في شيء، فجأة ايه ده؟ لا، البطولة طلعت هنا ولا هي هنا.
فدي المدرسة الواقعية وحلاوتها مع التاتش السريالي يا جماعة. الأفلام الحلوة حرام إنه الواحد يحرجها، بس أنا حابب أوضح واحدة من رسائل الفيلم النبيلة اللي موجودة فيه، واللي هي قضية التنمر. الفصل يتكون من 3 أنواع: أبيض، رمادي، أسود. الدحيحين، الرمادي اللي في النص اللي هم جيد جدا وجيد، والمشاغبين. طبعا المشاغبين اللي هم الأسود دايما بيتنمروا على الدحيحين. الرمادي دول يا إما متعاطفين مع الأبيض يا إما مساندين للأسود، إن شاء الله ولو بضحكة. فإيش المشكلة؟ إنه المدرسة دايما بتركز في الأبيض والأسود وبتطنش الرمادي، فدول يقعدوا يجروهم على الإدارة ومشاكل وتعهدات وقروشة. لفتوا انتباه المدرسة، والأبيض لفتوا انتباه المدرسة فبالتكريم والشكر والثناء. طب الرمادي دول اللي ما حد معبرهم، إذا دبت الغيرة في قلبهم حتحصل مشاكل، وهو ده الحدوتة. ثالث نقطة إيجابية بعنوان: يا عزيزي كلنا فاسدين مهما كنا كويسين، بتفاصيل صغيرة ممكن نعملها نروح كلنا في الطين. وهذا برضو واحد من جواهر ورسائل الفيلم اللي مرة حلوة وممتعة. دي أنا ما حقدر أفسرها كتير عشان ده كده حينحرق الفيلم فعلا. آخر نقطة إيجابية اختصارا للوقت بعنوان: ضمير السرير، اللي يعني أنا حاسس إنه في معجزة كده حصلت، وإنه الفكرة دي تم تجسيدها في فيلم. أشكركم يا جماعة. ضمير السرير إنه الناس اللي عندها ضمير فعلا ما بتقدر تنام، وإنت حايلت وقدرت تنام يحول أحلامها الكوابيس. وإن ما كنتوا بتحلموا فمهما تناموا من ساعات، الساعات دي ما لها أي لازمة، بتصحوا مرهقين تعبانين. إيش بيكون ده السبب من وراء الإرهاق ده؟ هو ضميركم، إن انتوا في حاجات غلط عملتوها وسكتوا، أو في حاجات المفروض تعملوها وما عملتوها، أو حتى لو كان في كلمة المفروض تقولوها وما قلتوها بتخليكم ما تعرفوا تناموا. فمش الكل عنده ضمير السرير. فده يودينا لفقراتي الحبيبة: ضميري عشان يرتاح. أول فقرة من فقرات ضميري عشان يرتاح إنه يعني لحد إمتى هنفضل نلتمس العذر إنه إحنا لسه مبتدئين وفي أخطاء؟ يعني الفيلم ما هو مكتمل الأركان ورائع، يعني في له أخطاء يعني عادي جدا إنها ممكن تتصلح وتتظبط. والمخرج بأحد الممثلات في لقاء في التلفزيون بيقولوا إيه، وإنه إحنا لسه في بداية وما نتقارن بالدول الأخرى، نتقارن على بعضنا. لا يعني في حاجات معليش يعني تتصلح. يعني انت في التصوير في كادرات كأنها تصوير مسلسلات، حتى لو مقصودة فهي ما هي حلوة. لا معلش يعني ما هي راكبة. يعني في مشاهد كده من بعيد تحس ان هو مين اللي بيتكلم، كأنك بتتفرج على مسرحية والممثلين مدين لك ظهرهم، ما انت عارف هو مين اللي بيتكلم او ايش رياكشن وشهم. ففي لقطات كده التصوير كان فيها مضروب وسهل انها تتظبط. فحجة انه السينما السعودية لسه مبتدئة واحنا لسه بنتعلم دي مستفزة شوية وفيها تكاسل، واصبحت لبانة وشماعة اي احد ممكن يرمي عليها انه معلش احنا عندنا اخطاء اصل احنا لسه مبتدئين. لا تحطوا الكلمة دي في راسكم. لا احنا كويسين ونقدر نصير كويسين وفي الفلوس اللي تخلينا كويسين. فالقطاعات الإنتاجية للأعمال السينمائية هي اللي بتستفيد من وراء أخطائكم دي. فمثلا الحوار فيه شوية كلام يعني ما يركب ده بعده ده مستحيل. يعني بأنهي ثقافة الاتنين دول ما يركبوا على بعض؟ ده غير انه في حاجة فصلتني كده في وسط الفيلم. هو صحيح انا الاكسون على مصري، بس لما فيلم سعودي وبعدين اسمع انه بيزوغوا يزوغوا، انا عدت المشهد مرتين، هي من جد قالت المديرة يزوغوا. وفي نفس الوقت بلاش تتكلموا عن افلامكم انها جبارة وعظيمة وهي فيها خلل في اشياء تقنية واضحة للمشاهد الطبيعي. ترى عادي يا جماعة ان انت فيلمك سكة او فيلمك ضعيف او فيلمك متوسط، ترى عادي. ترى يعني حتى فرنسا وايطاليا اللي هم عمالقة السينما المستقلة والفنية والارتستيك عندهم افلام سكة. الافلام الامريكية ترى فيها افلام سكة كتير، بس ما بتجينا. احنا بيجينا الخلاصة اللي هي الافلام الجبارة.
لكن لو نخورته ترى في كمية أفلام ما تتكمل الخمس الدقايق الأولى منها. فعادي احنا ما يكون في أفلام سكة سعودية وقول إنه فيلم سكة، وقولوا فيلم إنه هو فيلم تجاري وعادي. لا تضخموا من عظمة إنتاجنا بطريقة مبالغة تحطكم تحت المجهر كمقارنة. ومو مثلا عشان الأحداث تكون بطيئة فهي دي الموضة، وإن أنا واو فيلمي تقيل وخطير فأبطئ في أي شيء من أي شيء. يعني معلش، مشهد الحريقة اللي المفروض يكون واو كده ومثير ومريب وبتاع، أنا الكاميرا مشيت مع السلك، نزلت طلعت مع السلك، لفت وبتاع، أدينا مستنين الطبلون. أيوة، الطبلون حيولع. آه هي لا، هو اتكهرب بس. اخيرا فرقع الطبلون. يعني في ايه يا ابو الشباب؟ وده المشهد هزلي اخلاء. طب انت واقفه بتعملي ايه؟ مصدومه لدي الدرجه؟ طب يا حاجه يا ام اخلاء، انت تروحي تخبطي على الابواب، تفتحي الابواب، وغير انه الفصل ده ما يخلص طلاب ما شاء الله. اخر فقره في ضميري عشان يرتاح هي معلش شويه تريقه. السوبر جدة اللي موجودة في الفيلم ايه بقى؟ يعني ما شاء الله سمعها ونظرها مخترقة الحيطان والجدران. المديرة أدت بنتها حباية، نزلت المطبخ، الجدة قالت لها الأدوية اللي انت بتديها لبنتك دي، من فين عرفت؟ فين شافتهم كيف؟ تاني مشهد هذا حطتني في إحراج مع بناتي فعلا. البنت كانت بتحلم بكابوس، قامت صحيت قالت كده، هوب فجأة الباب انفتح، الجدة داخلة متصربعة اللي هو يا بنتي يا حبيبتي وكيف ومدري ايه، وواساتها وحضنتها. كيف سمعتها؟ كيف سمعت دي كيف؟ فقلت للميمي يا ميمي معلش اعذريني اذا انا ماني سوبر خارق، يعني اذا انت في يوم صحيتي على وما جيتك وقلت ميمي حبيبي ما تزعليش مني. وفي الختام مع مسك الختام عزيزاتي الفنانات الواعدات، إن شاء الله إذا كنتوا ناويين تستمروا في هذا المجال يا ريت تشوفوا فيلم وجدة، يمكن ما قالوا لكم عليه. فيلم مكتمل الأركان وسعودي وشرفنا في فينيسيا وفي أماكن كثيرة. فبلاش حجة إحنا لسه جداد، لا عندنا وجدة وعندنا أعمال قبل كده تخلينا نكون كويسين وجبارين. المهم، وبرضه شكرا على ده الفيلم اللي يعتبر وردة حلوة جميلة كده شميناها تنسينا ريحة أفلام سيئة شفناها في الأيام اللي فاتت. المهم، شكرا لكم جميعا، وتصبحوا على خير يلي صاحي، وصباح الخير يلي نايم. محدثكم من المدينة المنورة الفنان مؤيد حكيم. تصبحوا على خير تاني وسلام.